السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة شيف محمد. الوصفة تاع اليوم غادي تكون هذه المملحة، مملحة البوريك التركي. مملحة سهلة وتجيكم مقرمشة، وفي وقت قياسي راح تحضروا كمية كبيرة مع واحد العجينة اللي تجيكم خفيفة وواحد الحشو اللي يجي زاكي. وصفة سهلة سريعة لازم عليكم تجربوها. قبل ما نبداو ما تنسوش الضغط على زر اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس هكذا باش توصلوا بكامل الوصفات. نبداو على بركة الله. في العجينة تاعنا نجيبو ريسيبيون نديرو فيه كأس من الحليب اللي يكون دافي، ملعقة كبيرة من خميرة الخبز، ملعقة كبيرة من السكر، ملعقة صغيرة من الملح. خلطوا كامل المكونات تاعنا هكا غير بالفوي، ونجو هنا نضيفوا لهم ربع كأس من الزيت، زيت نباتي، ونكملوا نخلطوا كامل المكونات تاعنا جيدا بالفوي حتى تروح لنا هذيك الطبقة تاع الزيت وتشوفوا الزيت تاعكم تجانس مع الحليب والمكونات الأخرى. خلطوهم جيدا هكذا بهذا الشكل، ونروحوا نضيفوا الفارينة تاعنا. انا ضفت الكأس الاول، كنت نسيت ما صورت لكمش. خلطوه جيدا غير بالفوي، ونبداو نضيفوا في الكأس الثاني حتى تشوفوا العجينة تاعكم بدات تيبس وبدات تحكم روحها هكذا بهذا الشكل. ونبداو نستخدموا في اليد تاعنا، نبقاو نطموا في العجينة تاعنا غير بالفارينة بهذا الشكل. ضيفوها بالتدريج وبقاو طموا فيها غير بالاصابع اليد حتى تتشكل معاكم عجينة اللي تكون طرية هكذا بهذا الشكل. بقاو طموا فيها بالعقل. انا دات لي حوالي 2 كؤوس ونصف. انا هنا كانت الفارينة تاعي تشرب السوائل، ثم تقدر تدي لكم حوالي حتى 3 كؤوس ونصف. 3 كؤوس ونصف تجيكم العجينة طرية بهذا الشكل. طموها حتى تحصلوا على العجينة اللي تكون بهذا الشكل طرية. ونجيو هنا فوق سطح العمل نبقاو نعجنوا فيها لمدة دقيقتين. عجنوها جيدا بهذا الشكل فوق سطح العمل، اعجنوها جيدا ونقلبوها في الريسيبيون تاعنا بهذه الطريقة. وهنا نكونوا تحصلنا على عجينة اللي تكون طرية، ونغطوها بالبابي فيلم ونخلوها تستراح لمدة نصف ساعة راح تكون كافية. ونروحوا نوجدوا الحشو تاعنا هكذا، خلوا على جيه ونروحوا نوجدوا الحشو تاعنا. لهنا في مقلاة كنا درنا كمية تاع الزيت مع ملعقة كبيرة من الزبدة اللي نخلوها تذوب على النار اللي تكون قليلة. ونجيبوا كمية من البصل، انا كانت عندي حبة تاع بصل كنت قطعتها الى مكعبات وضفتها لهنا وبديت نقلي فيها. كي تقلى معاكم البصله بهذا الشكل تشوفوها ذبلت ودات لكم هذاك اللون الذهبي. وهنا كان عندي نصف صدر من الدجاج كنت رحيته في الاشوار وضفته للحشو تاعنا. وهذا الحشو يبقى اختياري، تقدروا تعوضوا الدجاج تاعكم باللحم المفروم او تقدروا ديروا كيما درت انا بالدجاج. ونروحوا نتبلوه كي تشوفوه تخلو طياب نجو نتبلوه بشويه تاع الفلفل الاسود، شويه تاع الملح وتوابل الدجاج وملعقه صغيره من الخردل او الموتارد وكميه من الزيتون اللي كنت قطعته ايضا الى شرائح. يبقى اختياري وانتم تقدروا تضيفوه تقدروا لا. وتخلطوا كامل المكونات جيدا حتى يطيب لكم هذاك الدجاج ويتقلاو جيدا وياخذ لكم هذيك التحميره الشابه. هنا بعد ما كان طاب الدجاج تاعي كنت جبت كمية من الجبن، درت ملعقة كبيرة من الجبن الطاري وضفته للحشو تاعي بهذا الشكل. ونبقاو نقلبوا فيه على النار اللي تكون قليلة حتى يذوب لنا كامل هذاك الفرماج. ونتحصلوا على حشو اللي يكون مشمخ وما يجيش ناشف. هذا الحشو صالح لجميع المملحات، حشو سهل وسريع وبزاف بنين، لازم عليكم تجربوه وراح تتحصلوا على حشو اللي يجيكم قراف بنين. ونروحوا نعاودوا نوليو للعجينه تاعنا بعد ما كانت استراحت لمده نصف ساعه. شوفوا كيفاش تضاعف لي الحجم تاعها. نجو نديغازوها غير بهذا الشكل. ونروحوا نقسموا العجينه تاعنا الى 10 قطع متساويه. تقدروا تقطعوهم هكا بهذا الشكل، ديروا عينكم هي ميزانكم، لكن انا من الاحسن نفضل هذه الطريقه. نوزن العجين تاعي كامل شحال طاح ونروح نقسمهم الى 10 قطع متساويه بهذه الطريقه بالاستعانه بالميزان. هكذا نشكل كامل الكريات تاعي بنفس الطريقه. انا طاح لي الوزن تاع العجينه 580 غرام، رحت قطعت كامل القطع تاعي الى 85 غرام بهذه الطريقه ونشكلوا كريه بهذا الشكل. كامل الكميه تاعي بنفس الطريقه. شوفوا نتحصلوا على كريات يكونوا كامل بنفس الوزن. ونروحوا نجيبوا نغطوهم بالبابي فيلم ونخلوهم يستراحوا لمده 10 دقائق. وهنا بعد ما كانوا استراحوا معنا نجيو فوق سطح العمل تاعنا رشوا كميه من المايزينا. تقدروا تعوضوها بالفارينة، لكن من الاحسن تستعملوا المايزينا اللي راح تعطيكم توريق وتعطيكم طبقات في العجينه تاعكم، لكن ثاني بالفارينة راح تعطيكم نتيجة اللي تكون جيدة. وهنا باستعمال الحلال نفتحوا العجينة تاعنا على سمك اللي يكون رقيق بهذا الشكل. افتحوا العجينة على شكل مستطيل
وحلوها هكذا بهذا الشكل حتى تحصلوا على مستطيل اللي يكون رقيق والعجينة تاعكم ما تكونش غليظ. افتحوها جيدا بهذا الشكل. خليت لكم هنا الفيديو طويل. وهنا كنت جبت المول تاعي اللي يكون 20 على 30 سنتيمتر. كنت قصت العرض تاعو. لازم ديروا العجينة على حسب العرض تاع المول تاعكم. ونروحوا نعمروهم بهذه الطريقة. أنا هنا كانت عندي كمية من صلصة الطماطم اللي تقدروا تعوضوها بصلصة الجبن أو صوص ألجيريان، ويبقى لكم الاختيار، أو تقدروا تستغنوا عليها لكن راح تعطيكم حشو اللي يجي مشمخ. ونديروا كمية من الدجاج اللي كنا وجدناه كيف ونحشو كامل البوريك تاعنا ونلفوهم بهذه الطريقة كما راه موضح في الفيديو. ونروحوا نحطوا الحربوش تاعنا في السنيوة تاعنا بهذه الطريقة. وهنا راح يجيكم الشكل تاعهم كيما شكل البقلاوه التركيه تاع لاباتا فيلو. هكذا بهذا الشكل كملوا كامل الكميه تاعنا بنفس الطريقه. نجيبوا العجينه فوق سطح العمل، نرشوا عليها كميه من المايزينا ونفتحوها على السمك اللي يكون رقيق، ونجيو نديروا لها كميه من الصلصه الطماطم وكميه من الحشو ونلفوها بنفس الطريقه ونكملوا كامل الكمية تاعنا هكذا بهذا الشكل. وهنا الحرابش تاوعكم ما تحطوهمش قراب لبعضهم، خليو بيناتهم مسافة 1 سنتيمتر لأنه راح ينتفخوا معكم في الفرن، وراح تتحصلوا على كمية لا بأس بها في وقت قياسي. كمل كامل الكمية اللي عندي بنفس الطريقة نديروها بهذا الشكل. شوفوا كيفاش خليت المسافة بيناتهم لأنه راح ينتفخوا. هذه المكونات اللي عطيتهم لكم راح يجيكم في سنوات 20 على 30 سنتيمتر. ديروا 10 نتاع الحرابش راح يجيكم سوا. ونروحوا نجيبوا حبة نتاع البيض اللي كنا استعملنا غير الصفار تاعها، نضيفوا لها ملعقة كبيرة من الحليب وندهنوا كامل السطح تاع المملحات تاعنا بهذا الشكل. شوفوا لي هذوك الحرابش اللي درتهم اللونين كيفاش انتفخوا وبداو يلصقوا في بعضهم. ونجو نقطعوا الحبات تاعنا غير باستعمال السكين بهذا الشكل. قطعوهم على هذه الطريقة راح تتحصلوا على كمية اللي تكون كبيرة. وهنا للتزيين يبقى اختياري، انا ضفت لهم كميه من السينوج، كميه من الجلجلان وكميه من الشوفان، ويبقى لكم الاختيار. تقدروا تستعملوا نوع واحد وتقدروا ديروهم كما درت انا. ندخلوهم للفرن على 180 درجه كي يطيبوا لنا من الاسفل، شعلوا عليهم من الفوق ياخذوا لكم هذيك التحميره الشابه ونطفوا عليهم. وهنا نكونوا كملنا الوصفه تاعنا. شوفوا نتحصلوا على مملحه اللي تكون بنينه وتقطع كميه كبيره في وقت قياسي. وصفة سهلة سريعة لازم عليكم تجربوها. إذا عجبتكم الوصفة ما تنسوش الضغط على زر اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس هكذا باش تتوصلوا بكامل الوصفات اللي غادي نشاركهم معاكم. وما تنسوش تبارطاجوا هذه الوصفة مع أصحابكم والعائلة كامل.